Donc عسلامة، باش نشوفو في الدرس هذا كيفاش نجوتيو galerie نتاع images في وسط l'article déjà créé اللي خدمناه في الدرس السابق. Donc كالعادة à travers le lien تاع ال partie d'administration، juste نكليك عليه حلي partie d'administration، نحط ال login نتاعي وال mot de passe، من بعد cliquer login. باهي، نمشيو لمنيو تطبيقات باش نمشيو للعناصر بتاعنا، تطبيقات، K2، العناصر. Voilà، donc هذا اخر article اللي خدمناه هو حسين جناس، نقاط الفنية الوطنيين في انتظار قناتين الوطنيين في انتظار اعتذاري من هارون. Donc l'article هذا باش نموديفيوه حيث نزيدو فيه galerie جديدة. Donc باش نموديفي l'article هذا فما deux choses نجم نعملهم: يا اما نكليك عليه direct والا نسيليكسيوني ونكليكي تعديل. يعني باش نكليك عليه direct، voilà، يتحلي l'article. باش نجوتيو galerie جديدة، اول حاجة نعملوها نمشيو نتيليشارجيو les images اللي باش نحطوهم في شكل galerie. Donc نجمو نشوفو زاد l'article نتاعنا لان حطيناها في رياضة. Voilà، هذا l'article. Donc احنا باش نزيدو galerie تحت l'article باش يكون عندنا تصاور تحت l'article، لنا تحت بعضها. Donc اول حاجة باش نحل جوجل، شرشي في جوجل، نكتب par exemple اي حاجة، BMW مثلا، BMW. Donc نمشي ل partie images باش افيشي les images تاع BMW. Donc اختاروا لنا تصاور، مثلا نشوفوا تصاور bonne qualité، size متوسطين مثلا. Donc اختار هذه، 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 c'est bon. Donc l'image juste حليتهم في onglet اخر، تنجم تكليك عليها l'image بالشكل هذا، تعمل enregistrer l'image sous، ولا اني حليتها في وسط des fenêtres اخرين. Donc نكليك عليها ب droite، enregistrer l'image sous. بعد باش نعمل dossier يعني تو في وسط على البيرو نتاعي، سميه مثلا BMW. Donc ندخل ال dossier هذاك، اني تو في وسط bureau BMW. Donc وسيفي، نجم نعمل لها renommer مثلا BMW مثلا، enregistrer. نمشي ل l'image الثانية، نفس الشيء، enregistrer l'image sous، نكليكي ب droite، enregistrer l'image sous، تمشي. Donc بدلها مثلا BMW 2. نمشي l'image الثالثة، enregistrer l'image sous، نفس الشيء، ردها BMW 3، enregistrer. نمشي نفس الشيء نقوم به. Voilà، donc عندنا تو 5 images تيليشارجيناهم. نجمو نسكرو les fenêtres هذوما. Voilà، donc هذا ال dossier نتاعي اللي عملته على البيرو اسمه BMW. كي ندخلو باش نلقى les images اللي تيليشارجيتهم الكل. Donc les images هذوما باش نصنعو بيهم ال galerie نتاعنا، وال galerie باش نحطوها تحت l'article هذا. Donc نرجعو لل partie administration نتاعنا. Voilà، الإدارة، نجيو لنا احنا قلنا باش نحطوه تحت l'article نتاعنا. Donc نجي في اخر ال contenu نتاعي، في اخر المحتوى، نكليكي بال curseur لنا ومن بعد نكليكي entrée باش نرجع للسطر. Voilà، لا ال curseur رجع للسطر. توا نجم نصنع ال galerie نتاعي. عندنا bouton اسمه simple image galerie موجود لنا اللوط. Donc نكليك عليه، تطلع لي ال fenêtre هذه. ال fenêtre هذه هي باش تلقى فيها les dossiers اللي فيهم les images، اللي فيهم les images. Donc عندنا dossier اسمه banners فيها image برك، عندنا dossier اسمه social فيها 4 images. احنا باش نصنعو dossier جديد باش نسميوه BMW، يعني galerie جديدة. Donc نكليك على ال bouton new galerie. في ال folder name لان هذا اسم ال dossier، سميه BMW ال dossier. نفس الشيء اللي عملته على البيرو نتاعي في l'ordinateur باش نعملو على ال site. تو بعد ما كتبت اسم BMW، نكليك على proceed باش يعمل création نتاع ال dossier. Voilà، تو صارت ال création نتاع ال dossier و automatiquement حل ال dossier باش نجوتي فيه des photos. Donc باش نجوتي des photos، نكليكي على add images، تحلي fenêtre اخرى. في ال fenêtre هذه مش نجوتي، à travers cette fenêtre on va ajouter les photos. Donc نكليكي على add file دي، يعني بالفرنسي ajouter fichier. نمشي للبيرو نتاعي، يعني حطيته على البيرو في dossier اسمه BMW. ندخلو BMW، نسيليكسيوني les images الكل. نجم نسيليكسيونيهم، نكليكي على contrôle A direct، contrôle A، voilà، سيليكسيونيهم الكل. بعد ما سيليكسيونيهم الكل، نكليكي على ouvrir. لاحظوا اللي تزادوا les images لنا، BMW 1، 2 et cetera تاك 5 تزادوا، mais فما croix، donc ناقصين حاجه برك اللي هما مازالوا ما همش téléchargés على ال serveur، على ال site نتاعنا. باش نتيليشارجيهم على ال site، نكليك على ال bouton start upload باش يتيليشارجي. Donc clique على ال bouton، ها لاحظوا اللي ولاو des flèches خضر، donc c'est-à-dire ils sont téléchargés. باش نسكر fenêtre هذه، نكليك على close. Voilà، لاحظوا les images نتاعنا تزادوا. تنجم لنا تجوتي titre نتاع l'image، خاطر من بعد في الجالوري نجم نفيشيو titre نتاع l'image ونجم نفيشيو description نتاعو. احنا pour le moment ماناش نستعملوها، donc نجم نخليوها فارغين كيما هكاك. Donc بعد ما اجوتينا les images نتاعنا، juste باش نسجلو ونخرجو من ال fenêtre هذي. Donc نكليكي على save and close، يعني enregistrer et fermer. Voilà، donc تسجلت الجاليري نتاعنا. Voilà، اللي زادت لنا فيها 5 images، dossier اسمه BMW. Donc تو اجوتينا dossier، حطينا فيه les images نتاعنا. تو مش تقعد لنا حاجتين: كونفيغوريو الجاليري نتاعنا، يعني باش نعطيوها ال taille مثلا، ال taille نتاعها، ومن بعد باش نسيريو. Donc باش نكونفيغوريو الجاليري نتاعنا، نكليكي، نختار الجاليري هي BMW، نكليكي لنا، voilà، باش سيليكسيونيها. Elle est sélectionnée، نشوفو لاحظ ال couleur تبدل، c'est-à-dire elle est sélectionnée. من بعد juste لنا باش نبدلو les paramètres هذوما: caption mode، display mode، والطول والعرض. Donc نجي لل caption mode، نختار no caption، الاولى بالكل no caption. نجي display mode، نفس الشيء، نختار الاولى بالكل normal. في الطول نخليوه فارغ، خاطر الطول فما des images يبداو مختلفين في الطول، donc طويلة، قصيرة، et cetera. Juste باش نختارو له العرض. العرض مثلا نجم نختار 200 par exemple، 200، 300 pixels معقول، مثلا 200. Donc حسب الجاليري، حسب ال nombre اللي عندك. يبدا عندك، احنا عندنا 5 images توا، مش برشا، نجم نحطو له 200، نجم نحطو له حتى 300 ولا 400، يعني اجتهاد. يعني كي يبدا عندنا par exemple فوق 10 images مثلا، نولي نحطوهم صغار، نصغرو فيهم، نعملوها مثلا l'image 100، 100 pixels، 120 كيكا باش تطلع. Donc نحطو العرض 200. بعد ما عملنا ال configuration اللي حاجتنا بها، نكليكي على insert. Insert هذه pour insérer ال galerie في l'article. Donc اخر étape، نكليكي على insert. Voilà، لاحظوا لنا تحت l'article تزاد كود تاع الجاليري نتاعنا. جاليري ترمز للجاليري، كلمة BMW هي nom de dossier نتاعنا BMW، و200 هي العرض. Voilà، donc le code est bien ajouté. توا كيما العادة لازمنا نسجلو باش نعمل حفظ، باش نجمو نشوفو ال modifications. تم حفظ تغييرات على الموضوع. بعد ما سجلنا، تو باش نشوفو ال résultat على ال site نتاعنا. Donc نرجع لل site. هو l'article اسمه حسين جنايح، يعني موجود في الرياضة. donc نمشيو الرياضة، نمشيو الرياضة، نكتواليزيوها. voilà، هذا هو l'article، clique عليه. voilà، لاحظوا اللي الجالوري تزادت، العرض متاعها هي كل تصوير العرض متاعها 200 pixels. انا نقسمها لي على 3 حسب ال taille متاع ال page، خاطر ال taille متاع ال page يقسمها على 200 يطلع له 3. voilà، donc هو اجتهاد، فهمت؟ لازم شوف كي يبدا عندك plusieurs images، اكثر من 5 مثلا، 10 ولا اكثر من 10، donc تنقص، تولي تعمل 120 مثلا باش يطلعوا لك 4 lignes ولا 5 lignes. يعني نجم نشوفوهم، juste clique عليها كيما هكا تطلع لك l'image pop-up هذه، تعمل next next next. voilà، donc سهلة برشا، عملنا جاليري نتاع images et voilà. donc merci bien، à bientôt.